عني أبيك تقول لهم مشتاق وبلغهم سلام. أنا يا رايح الديرة وصية وصلها عني أبيك تقول لهم مشتاق وبلغهم سلام مني. خبرهم ظلالي الشوق والغربة تعذبني، نحل جسمي وقلبي ضاق أبد دمعي يسهرني يسهرني. أبي تشكيلهم بالحال أبي ترجع لي بمرسال، أبيك تقول لهم إني عليهم من شغل هالبال، من شغل هالبال. أبي تشكيلهم بالحال أبي ترجع لي مرسال، أبيك تقول لهم إني عليهم من شغل هالبال، من شغل هالبال. أنا يا رايح الديرة وصية وصلها عني أبيك تقول لهم مشتاق وبلغهم سلام مني. طبعا هذه كوبليه من مطلع اغنيتهم الدير، راح ينزلون الشريط الجديد ان شاء الله عن قريب، فتحيه لهم نحييهم. نواصل مع فرقة الأخوة في بعض الأغاني معاهم مرة ثانية، فشكرا لجميع فنانين فرقة الأخوة وتحية لهم مرة ثانية، تحية.